روح انا لك اياه. روح طبعا روح انا شلك. ما عندي طاوة. يلا. شلون؟ عبارة كمان شيله. روح حرام لك ال aim، ال aim راح على ال knock بس طرش قد دمه. شو كتني هيك؟ بس ثواني. ولا ولا شو كتني هيك؟ دقيقة بس، انك حصان بدي اشرح لك، بس انتبه على البس وشوف ليش بدي اقول لك ليش. رايح البس يلا. شباب، انا اعلن انه هلاك حصان. بدك تقول لي يا رايدن ليش عم تقول انا اخوك حصان؟ يا هلاك يا قلبي، ليك اذا انتبه البس يا اخوي يا عمري، انت بنايات سكول، لنفترض هي بنايات سكول، بنايات سكول عبارة عن طابق، طابقين، ثلاثة، طابق، طابقين، ثلاثة، وسطح، تمام؟ هي وحدة. نعم. هين بغرفة ببناية سكول ما ينط، ما يسمع لك انك تنط، ولك يا حصان يا حصان ليش نطيت؟ نطيت ضاع aim ك، انت نطيت، هو عملك drop shot ركبك خالص، ليش عم تنط؟ بس قول لي، قول لي ليش نطيت؟ انه ايش السبب للنطة؟ يا اخي لو عندك سلاح drop اقول لك ايه، بس M4 ولك يا مسلم معك M4 يا حصان، ولك M4 معك، هذا ينط هيك نطة؟ انا ما انا كنت من شوي ما حابب انه ابعرك، بس يا اخي انه لقيت شغله طويلة يعني لازم ابعرك. ليش عم تنط؟ اشرح يلا، عم نسمعك نحن، انا والجمهور عم نسمعك، يلا عنبر عن رايك، عنبر يلا يلا دي. ايه اول شيء مفكر مدمج لانه انفلع انا وانفلع يعني. ما دمجته انا، ما لمسته. مو انت، مو انت، انا زيت ناريتين لجوا. ايوه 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 ايوه. انا بالنط aim ي يكون ثابت كثير. ايه كثير، إيه. ما شاء الله شو هالثبات، الكود الحساسية على السريع، كود الحساسية قال ثابت، قال اجل هدين والله. لك شو اجل هدين؟ والله اجل هدين وراح ال aim على ال knock، يعني كله من knock. يخرب بيتك من حالك، قال اجل هدين، قال ولك لو ما اجل هدين شو عم تكتبوا؟ فرجينا شو عم تكتبوه؟ مين عم يكتب؟ حساسية مين؟